واش الحلم الامريكي مازال كاين في هاد السنوات؟ بزاف ديال الناس كيقولوا الحلم الامريكي مات، ولكن واش بصح؟ اي واحد كيشوف الولايات المتحدة الامريكية من برا كيبان ليه فلوس، فرص، سيارات وحياه زوينة، كنقول غير نوصل حياتي غادي تتبدل. الحقيقة نعم كاين فرص، ولكن ماشي سهلة. كتخدم ساعات طويلة ومرات جوج خدامي باش غير تبقى واقف. الا كنتي خدام صابر وعندك واحد الهدف، نعم تقدر دير فلوس وتبني حياتك، ولكن الا جيتي غير بالاحلام غادي تصدم شوية. كاين واحد جا خدم وتعب ودار الهدف ديالو ونجح، وكاين واحد غير جا كيتسنى الفرصة تجي وفشل، لان اغلبية المهاجرين ملي تيجيو ما تيكونوش راسهم، ما تيديروش واحد المهارة لراسهم، تيبقاو عايشين عاديين. الحلم الامريكي ما ماتش، ولكن تبدل ولا محتاج للصبر، خدمة عقلية قوية ومهارة وتكوين. دابا انت او انتي قول لي واش كتامن بالحلم الامريكي ولا لا؟ ولا كنتي هنا في امريكا شاركنا التجارب ديالك باش على الاقل نستافدوا منها.